مساء الخير مستمعي متابعي إذاعة بوير اف ام، أهلا بكم في برنامج خاص بانوراما 2021 حول الواقع الصحي في مناطق الإدارة الذاتية لشمال وشرق سوريا. بعد مرور عامين على تسجيل أول حالة إصابة بفيروس كورونا وانتشاره في جميع مناطق العالم ومن ضمنها سوريا التي تعيش ظروف الحرب منذ 10 أعوام، وبطبيعة الحال لم تكن مناطق الشمال الشرقي منها بعيدة عن ظروف الحرب الدائرة في البلاد، إضافة للتهديدات التركية المتواصلة في خضم هذه الظروف الصعبة. شهد القطاع الصحي في مناطق الإدارة الذاتية للشمال وشرق سوريا خلال عام 2021 العديد من التطورات والقرارات، سواء كان على افتتاح المشافي أو القيام بالإجراءات الاحترازية والتدابير الوقائية لمنع تفشي فيروس كورونا في المنطقة. هل كانت تلك الإجراءات والقرارات ذو فائدة ومنعت من انتشار الفيروس في المنطقة؟ وهل كانت المشافي والمراكز التابعة لمنظمة الهلال الأحمر الكردي تحت الخدمة؟ ولماذا خرج مخبر PCR من الخدمة؟ وما هي الخطوات والمشاريع لتطوير الواقع الصحي في مناطق الإدارة الذاتية لشمال وشرق سوريا في العام القادم 2022؟ للحديث عن هذا الموضوع معنا في الاستوديو المنسق الطبي في الهلال الأحمر الكردي لشمال وشرق سوريا السيد دلقش عيسى. بداية أهلا بك سيد دلقش في برنامج بانوراما 2021. مساء الخير لكم لمستمعيكم. أهلا سيد دلقش. لو نتحدث عن آلية عملكم في الهلال الأحمر الكردي تحديدا في ظل الأوضاع الطارئة التي تشهدها المنطقة. في جميع المجالات ولا ما يخص كوفيد؟ في جميع المجالات وأيضا كوفيد. نعم. بعد ظهور مثل ما ذكرت حالة كوفيد، نحن في جميع مراكزنا كمراكز الهلال الأحمر الكردي في المخيمات وفي المدن المناطق التي نعمل فيها في شمال شرق سوريا. الشيء الأهم كان هو فرز المرضى في استقبال المرضى، فتح مراكز طوارئ ومشافي كوفيد. حاليا في ظل توقف مخبر PCR، نحن كهلال أحمر الكردي عم نطبق تيستات سريعة رابط تيست في الكشف عن حالات كوفيد. باقي الإجراءات الأخرى مستمرة. نعم. لو نتكلم منذ بداية عام 2021 وحتى وقت الحالي. في عام 2021 كان الشيء الأهم هو كوفيد، كيفية التصدي لكوفيد وكشف الحالات وتجهيز المراكز، وكان صعوبات تأمين الأكسجين، تأمين الكادر. كان هذا يعني بالنسبة الهم الوحيد للهلال الأحمر الكردي. نعم، في ظل ترقب وتخوف من فيروس من الموجة الرابعة من فيروس كورونا أو متحور أوميكرون، نعم. شو هي إجراءات واستعدادات الهلال الأحمر الكردي؟ حسب الإحصائيات والتقارير الصادرة من منظمة الصحة العالمية والدول التي انتشرت فيها أوميكرون، نحن نتابع هذه التصريحات وهذه نعم. التقارير. حاليا لا تخوف من هذا الفيروس، حاليا يشبه الموجات الأخرى. نحن حاليا غير موجود بالمنطقة حتى بالشرق الأوسط. حسب ما يذكر نفس الإجراءات ونفس الوقاية من العدوى من هذا الفيروس. هي سلالة أيضا متطورة تنتشر بسرعة. حاليا نحن ننصح باللقاح وبالوقاية أيضا. نعم. نعم، برأيك شو هو الاختلاف بين هالموجة الرابعة والموجات الأخرى السابقة؟ هي الموجات اللي مرت لشمال شرق سوريا نعم. بصراحة مثل ما ذكرت، يعني الموجة الأولى كان عدد الحالات خفيفة جدا نتيجة التجديد، والفيروس ما كان انتشر بشكل كبير في الشرق الأوسط أيضا حتى بسوريا أيضا. فدخول الفيروس والحالات القليلة كان هناك إجراءات مختلفة، يعني الحجر الصحي والعزل الأشخاص والمناطق. بعد انتشار الفيروس عالميا بشكل كبير والفيروس طور حاله وجد سلالات أخرى، ويعني دلتا وإيفا، يعني كتير جدد الفيروس، جدد حاله، انتشر الفيروس بشكل كبير يعني. فالصعوبة كانت بأنه
كيفية الوقاية وكيفية الإجراءات للتخفيف من الحالات. وبعد ذلك ظهر في العالم يعني اكتشفوا اللقاح كان مهم جدا. حاليا اللقاح بمراحل يعني تواجدت في شمال شرق سوريا. نعم. رح نحكي عن اللقاح سيد دلقش، لكن قصدك أنه ما في إجراءات مختلفة بخصوص الموجة الرابعة من قبلكم؟ هي نفس الإجراءات تتبع، يعني الحجر والوقاية، وضع الكمامة والتباعد الاجتماعي، يعني نفس الحالات، نفس الإجراءات. نعم. نعم. الرقعة الجغرافي لتواجد الهلال الأحمر الكردي على كامل وشمال شرق سوريا من حيث عدد المراكز الصحية وأيضا المشافي التابعة للهلال، مراكز تواجدها. الهلال متواجدون من ديرك لمنبج بمستوصفات، يعني حوالي 32 مستوصف، ونحن نعمل في بعض المشافي مع الإدارة الذاتية بما يخص كورونا وغير كورونا، في النسائية والأطفال أيضا، في مشفى منبج ومشفى طبقة، ولدينا مشفى في الرقة، مشفى التوليد والأطفال، مشفى الهلال. كان في مشفى شهيدة لجريمة التمر خرج عن الخدمة كمشفى، وحاليا هو مستوصف. نعمل في جميع المخيمات، في حتى في الشهباء أيضا نعمل في 5 مخيمات، وفي حوالي 12 مخيم في من منبج إلى ديرك. نعمل جميع المخيمات الهلال الأحمر الكردي يعمل فيها. نعم. قلت من ديريك إلى المنبج. نعم. جميع مراكزكم، هل كان لكم أي مراكز أو افتتحتم أي مراكز ومشافي هذه السنة؟ هذه السنة بدي أتذكر دقيقة. بصراحة هي المشاريع، يعني الشيء اللي كان موجود بهاي السنة، الشيء الحديث ما في شيء هيك بهالسنة كلياتها، يعني قبل فتحته هي كانت مشاريع مستمرة. نعم. ما هي أبرز التحديات والصعوبات التي واجهت منظمة الهلال الأحمر الكردي هذه السنة؟ مثل ما ذكرنا يعني كوفيد 19 هو كان الصعوبة الأكبر، وفي حالات كثيرة يعني بالنسبة بما مرضى السرطان والمرضى الأمراض المستعصية، غلاء الدواء بالنسبة لهالمرضى. نعم. صعوبة جدا، يعني هدول المرضى الثلاسيميا، يعني تأمين مركز بنك الدم، هذا كان يعني حلم بالنسبة لنا، أنه نحن كهلال نقدر نفتح بنك دم أنه يعمل فرز يعني للدم. حاليا نحن عم نشتغل، بصراحة لسه ما انفتح يعني مركزنا جاهز بالنسبة للأطراف الصناعية، مركز بالقامشلي، كمان مشفى قيد الإنشاء هو مشفى للأمراض السرطانية والمشفى الحروق وللثلاسيميا. نعم. راح نحكي عن المشاريع الهلال الأحمر الكردي لكن في نهاية الحلقة، لكن ذكرت الأدوية سيد دلكش. نعم. هل كان هناك أي صعوبات من ناحية الأدوية، تأمين نعم. الأدوية؟ نعم. نحن نتعامل مع بعض المنظمات العالمية بالمجال الصحي. نعم. في صعوبات بالنسبة للحصار المفروض على سوريا وعلى شمال شرق سوريا بالذات، يعني في حصار مفروض. التأمين الدواء كان بعد صدور قرار الأمم المتحدة بعدم دخول المساعدات الإنسانية عن طريق معبر الكوشر، عانينا كتير، يعني ما يقارب 75% من المساعدات الأدوية اللي كانت تورد للهلال عن طريق منظمة الصحة العالمية بمكتبها بالعراق والأردن، هاي المساعدات كلها توقفت. طبعا كان بالتنسيق مع هاي المنظمات العالمية، فهذا كان صعوبة جدا بالنسبة لنا بالأدوية، وبجميع المجالات في صعوبة. نعم. قبل ما ناخذ فاصل سيد دلقش، هل لديك إحصائية عن عدد الإصابات بالفيروس وعدد الوفيات والشفاء؟ الإحصائية لحد الآن، التحاليل اللي أخذت بالنسبة للتحاليل، طبعا كل الحالات هي يعني فينا نقول أنه مو جميع الناس يتصلوا مع مركز الهلال، ومو جميع المصابين هن يعني فينا نوصلهم، يعني في بعض الناس ما بيجوا. فالشيء اللي نحن يا ترى شو السبب، خوف من الهلال ولا أسباب أخرى؟ يعني هي بالنسبة للحالات يعني ما يقارب 50% يعني يصابوا بكوفيد وما تظهر عليهم حالات، يعني بصراحة حسب المراحل اللي مرت فيروس طور حاله حسب هالمراحل. في نسبة 32% تظهر عليهم الأعراض قريب، هدول كمان ما يتصلوا. فالحالات الصعبة جدا ما يقارب 15% هدول بيتصلوا. الحالات الحرجة جدا بيتصلوا ليروحوا المشافي. بعض الناس يعني نسبة يعني فينا نقول 25% اللي مصابين هدول يتصلوا معنا، البقية ما يتصلوا يعني. فالإحصائية على كل حسب التحاليل اللي الناس اتصلوا معنا والتحاليل اللي عملناها
93 ألف تحاليل تقريبا. الحالات النشطة كانت 32,984 حالة. الحالات المؤكدة من هال 93 ألف 36,960 حالة مؤكدة. 2498 حالة شفاء. وفيات 1478. طبعا هدول الناس اللي نحن في عنا فريق تواصل عم يتواصلوا معهم. نتيجة سوء الشبكة، وفي بعض الناس ما بيردوا، في بعض الناس بيعطوا أرقام خاطئة. فهدول الإحصائيات حسب العاملين يشتغلوا عنا على الفريق المتابعة يقدروا يحصلوا عليها، والناس اللي بيتصلوا معنا. بس سيد دلقش، لو تعيد مرة تانية عدد الإصابات والوفيات والشفاء. الحالات النشطة 32,984 حالة نشطة. نعم. 36,960 حالة مؤكدة، و2498 حالة شفاء. 1478 وفيات. نعم. في حال اتصال مع الهلال الأحمر الكردي كيف يتم التعامل؟ هل يتم تحويلها إلى مشفى كوفيد 19 أو ماذا تعملون؟ حاليا المخبر مغلق بسبب فقدان المواد اللازمة لعمل المخبر. حاليا الحالات الحرجة اللي تستدعي النقل المشفى، في عندنا مراكز طوارئ وسيارات إسعاف ما يقارب 60 سيارة إسعاف، و3 مراكز طوارئ موجودة منظمة في ديرك وقامشلي والحسكة. في غرفة عمليات تستقبل الاتصالات. بصراحة قبل ما يتوقف المخبر كانت اتصالات كثيرة جدا، الناس تسأل أكتريتها عن أنه يعملوا تحليل PCR، هو كان طريق غرفة العمليات. نعم. حاليا اتصالات قليلة، فقط الحالات الحرجة اللي تستدعي النقل للمشفى للتدخل للناس الحرجين المصابين بكوفيد. فلما بيتصلوا فالأكيد بياخد التفاصيل وحالة المريض، فيطلع سيادة صاحب يعمل تقييم، إذا بيحتاج لنقل المشفى بينقلوا المشفى. نعم. فاصل صغير ونرجع. أهلا وسهلا فيكم مرة تانية مستمعي ومتابعي إذاعة بوير في برنامج خاص بانوراما 2021 حول الواقع الصحي في مناطق الإدارة الذاتية لشمال وشرق سوريا. معنا في الاستوديو سيد دلقش عيسى. أهلا وسهلا فيك مرة تانية سيد دلقش. أهلا وسهلا. سيد دلقش، حكينا عن الإحصائية والفرق بين الموجة الأولى والموجات السابقة. الحظر الكلي المفروض على مناطق شمال وشرق سوريا برأيك هل ساعد هذا الشيء في تخفيف عدد الإصابات لديكم أم كما يقال أصبح خارج السيطرة؟ هو حسب يعني الإحصائيات اللي عندنا والتجارب اللي مرت بفرض الحظر الصحي، هي طبعا كانت في خلية أزمة، هي شراكة بين هيئة الصحة لشمال شرق سوريا والمنظمات الطبية العاملة في شمال شرق سوريا، وكان الهلال الأحمر الكردي ضمن هذه المنظمات. فصراحة كان الاعتماد لفرض الحظر هو عن يعني بالنسبة للتقارير، التقارير اللي تصدر من غرفة العمليات حسب الإحصائيات. فإذا المخطط البياني لعدد الإصابات وصل لحد معين لازم يصير في حظر، الحظر الكلي والجزئي. هلا لما انفرض الحظر الكلي الحالات خفت جدا، يعني بكل المراحل اللي مرينا فيها لما انفرض الحظر الجزئي كانت حالات بتخف. الحظر الكلي ايضا كانت حالات بتخف. الحظر الجزئي كان بتساعد انه الناس بدل عندهم ذهنية، يعني تفكير دايما الفيروس مو رايح موجود. وكمان التجمعات كانت ممنوعة، يعني الأعراس والصالات والمطاعم وهي الأمور بالحظر الجزئي كانت تفيد كتير بصراحة. نعم. حكيت قبل قليل عن المنظمات الدولية والمحلية، هل هناك نوع من التنسيق مع المنظمات الدولية والمحلية لتوفير دعم للمستلزمات الطبية وأدوية ومعقمات أو وضع خطة علمية لمواجهة فيروس كورونا؟ والمنظمات الطبية العاملة في شمال شرق سوريا يعني اتدخلت بموضوع كوفيد 19. هي كانت دعم في المجال الصحي، اللي عاملة في المجال الصحي والغير العاملة. يعني في المجال الصحي
فينا نقول بالنظافة بالوش. طبعا هو كان العامل الأساسي يعني بالوقاية من الكوفيد هو النظافة وغسل اليدين. فالمنظمات كلها تدخلت بصراحة وعملت إجراءات، يعني فينا نقول بعض المنظمات الوش بالمراكز الصحية وجميع المراكز العامة، فحطوا مغاسل وحطوا ناس مثقفين صحيين، يعني كل شيء بيجي على المركز بيغسل ايده لأنه بينتقل عن طريق اللمس وهاي الأمور. فعملوا يعني المنظمات كنا على تنسيق دائم، عملوا تدريبات، كان معه الناس أطباء تدريبات نعم. كيفية الوقاية. هو كان شيء جديد يعني كيفية التعامل بالنسبة للكادر الطبي مع الفيروس الأطباء، فكان في تنسيق كبير جدا صراحة. نعم سيد القش، لأن هناك تساؤلات كثيرة أنه خطوات بطيئة من قبل هيئة الصحة والهلال الأحمر الكردي حيال ذلك. لا بصراحة هذا بالعكس، يعني نحن أنا بتذكر شخصيا لما سمعنا أنه في هيك فيروس وطلع بالعالم، كنا في تدريب، قطعنا التدريب وعملنا اجتماع طارئ وطلبنا يعني حتى هيئة الصحة ونحن طلبنا منهم أنه نعمل اجتماع طارئ ويعني بالنسبة للوسائل الإعلام وهاي الأمور. طلعنا على وسائل الإعلام ونبهنا وعملنا اجتماع طارئ، ويعني لازم يصير في إجراءات على الحدود، يعني يشوفوا حرارة الناس، يشوفوا هالأمور وتتجهز المشافي وهاي الأمور. فعمل جبار ونعمل بصراحة، يعني ما توقفنا ولا لحظة خلال المرحلة. تأمين مشافي كوفيد ويعني التدريبات بفترة معينة، يعني نعم. بدك تهيئ الكادر الصحي نفسيا وعلميا، ويعني شيء جديد هو على العالم. فهالشيء يعني الشيء اللي بيقال انه تأخير وهي الامور لا. فبصراحة عمل جبار. وفي بعض الامور بتصير هون عندنا بشمال الشرق سوريا، يمكن يعني اذا قلنا هالشيء في بعض الناس يمكن يضحكوا علينا يعني. فكل شيء مجاني بالنسبة للمشافي، بالنسبة للتحاليل. يعني يمكن بدول الشرق الأوسط كلياتها ما في سيارة إسعاف تروح لبيت شخص تعمل له تحليل PCR. نحن بنطلع بسيارة إسعاف، بدنا نستقبل اتصال من الشخص، بنطلع بنروح على الضيعة على المدينة وين ما كان الكادر بيطلع بياخد التحاليل من الشخص وهو ببيته قاعد يعني. نعم. فعمل جبار العمل بصراحة. يمكن نتيجة الحصار، نتيجة الإمكانيات البسيطة، صار تقصير ببعض المحلات، بعض الأماكن، بعض الأوقات، بس دايما كان الهم الوحيد بالنسبة للكادر الصحي، بالنسبة لهيئة الصحة الهلال الأحمر الكردي، إنه كيف فينا نساعد هالناس، كيف فينا نوعيهم، كيف فيهم يساعدونا. يعني حتى بمجال الإعلام عملنا اجتماعات كثيرة كيف بدهم يوعوا الناس. فما تقصير بالنسبة، يعني عملنا واجبنا بس حسب الإمكانيات. بعتقد إن عمل شيء كبير يعني. نعم. نأتي لموضوع مخبر PCR مع نفاذ اختبار كيت تيست PCR في المنطقة وخروج المخبر عن الخدمة. ما هي إجراءاتكم حيال ذلك؟ مخبر PCR هو يعود لهيئة الصحة لشمال الشرق نعم. سوريا. طبعا نحن عم ننسق معه. نحن ككادر الهلال في عنا 25 أكيد منتشرين بشمال الشرق سوريا، هدول بياخدوا المسحات. هلا اللي بياخدوا المسحات بين الناس وبالمراكز، حتى هيئة الصحة كمان بتاخد المسحات. فهذا المخبر لشمال شرق سوريا ومعتمد من قبل منظمة الصحة العالمية بالنسبة للنتائج. في عنا 5 أجهزة بالمخبر لهيئة الصحة تابعين، الكادر تابعين لهم. مستلزمات هي كانت مرات هن كانوا بيشتروا، مرات بعض المنظمات تتبرع. لما اجت الأجهزة من شمال كردستان هن كمان لأن تبرعوا بهالأجهزة وبعثوا بعض المعدات معه. فمثل ما قلنا يعني تأمين هالمواد هي صعبة جدا نتيجة الحصار وغلاء هالمواد. هل طالبتم المنظمات الدولية؟ يعني المطالبة مستمرة بشكل دائم. نحن بنطالب وبنحكي وفي اجتماعات انه يمكن المواد تخلص في اي. فنتيجة الموجة الأخيرة العدد زايد من الإصابات. يعني اليوم الواحد كان من 600 ل 700 تحليل كان بيعملوا، يعني 15,000 ل 16,000 تحليل بالشهر، من الشهر الثامن تقريبا هالأمر. فهالكميات يعني خلصت بصراحة، وما قدروا يأمنوا يعني نتيجة الحصار المفروض، نتيجة شركات الحدود. فهالأمور كانت صعبة جدا. فهن بيحاولوا بيطلبوا دائما، ونحن كمان عم نطلب حاليا التصرف بالنسبة لنا. خطة العمل بفقدان تحاليل PCR، في عنا رابط تيست، يعني تيست سريع. هذا التيست سريع موزع لكل مراكز ويعطي الصحة. نتيجة صحيحة؟
هذا حسب منظمة الصحة العالمية عم نمشي، لأنه أنت بدك تعمل تحاليل لشخص، إذا عطى إيجابي بدك تعتبره بعد تشخيص الطبيب والاعتماد على صورة الطبق المحوري وحالة المريض، تشخيص للطبيب، فبيعتبر كورونا هذا. وإذا عطى سلبي بيعتبر اشتباه وبينعمله تحليل تاني يوم. إذا عطى كمان سلبي فبيعتبر هذا حالة اشتباه أو قريب عادي، حسب التقارير يعني الطبية الثانية من الطبيب، معاينة الطبيب، الصورة الشعاعية للطبق المحوري. فهدول كمان بيحددوا. حاليا نحن عم نمشي على على هالإجراءات. نعم. الدعم والمساعدة التي تم وصولها لكم من قبل المنظمة الألمانية، كيف تعاملتم معها وكيفية التوزيع ونوع المساعدة؟ بصراحة أنا المنظمة الألمانية مع التنسيق مع الهلال الأحمر الكردي في كردستان، فإجت مواد وبعتوا مواد. فهالمواد يعني أنا ما عندي معلومات عنها بصراحة. منظمة الهلال ليس لديها معلومات. هي كانت بعض الأجهزة لمشفى القلب والعين. نعم. وبعض الأدوية كانت تقريبا منتهية الصلاحية بصراحة، فما كانت بهالقيمة القيمة بالنسبة للمنطقة. وهل تواصلتم معها أنه الأدوية منتهية الصلاحية؟ نعم، الكادر المسؤول عن الأدوية في عنا أكيب، يعني هو منسقين تبع الأدوية والمستودع، فحكوا بهالأمر وتواصلوا معنا. نعم. أيضا دعم الأمريكي المخصص لصناعة معمل الأكسجين، أين وصل هذا المشروع؟ والله هذا عائد لهيئة الصحة. نحن كهلال أحمر كردي ما دخلنا بهالشي، بس بعتقد حسب معلوماتي وأنا عم بقرأ كمان حسب ما بشوف، فإنه عملوا نعم. مناقصة وعرضوها على التجار مشان يعملوا معمل الأكسجين بالحسكة. فعندي هيك معلومات بصراحة، بس نحن كهلال ما دخلنا يعني بهالموضوع. نعم. بالنسبة للقاحات سيد دلقش، برأيك هل تستطيع كبح انتشار هذا الفيروس؟ وهل الشخص المصاب مسبقا بكورونا بحاجة إلى اللقاح أم أنه اكتسب مناعة ذاتية؟ بس بدنا نعيد السؤال، نقسمه قسمين مشان ما. بالنسبة للقاحات برأيك هل تستطيع كبح انتشار هذا الفيروس؟ اللقاح أكيد اللقاح هو يعني ما يمنع الشخص يصاب، بس بيخفف الأعراض، يعني بيساعد الناس إنه يتخطوا الإصابة. فاللقاح هو جيد. حاليا بالعالم عم يعطوا جرعة داعمة، جرعة ثالثة. فاللقاح يعني حسب تقارير منظمة الصحة العالمية والتجارب العالمية، فاللقاح هو جيد جدا لتجاوز الإصابة بالمرض. هو نعم. ما يمنع الإصابة، بس إنه بيخلي الشخص أعراضه خفيفة. والشخص المصاب بكورونا هل اكتسب مناعة ذاتية أم لا يحتاج اللقاح؟ لفترة معينة لحد الآن، يعني ما في تقارير مؤكدة إنه هذا الشخص مثلا يصير عنده أضداد ل3 شهور أو ل6 شهور. فاللقاح الشخص اللي يصاب حاليا بكورونا بعد 3 شهور لازم ياخذ لقاح. نعم. اللقاحات المتوفرة في مناطق الإدارة الذاتية، بصراحة اللقاحات توفرت، يعني هو التنسيق كان بين منظمة الصحة العالمية وهيئة الصحة لشمال شرق سوريا وهيئة التربية في الحسكة، في مراكز التلقيح الاعتيادية الموجودة بمدن شمال شرق سوريا. كان عم يعطى اللقاح بالبداية، اجت لعناصر الصحة وبعدين للكبار بالعمر. حاليا متوفر، ولكن حسب يعني مرات تنقطع، مرات موجودة، يعني حسب الكمية اللي هن كمان بيحصلوا عليها. في لقاح في استرازينكا اجى لقاح فترة معينة. حاليا نحن كهلال أحمر كردي موعودون ب113,000 جرعة جونسون، فهي إذا جت كمان رح تكون منيحة. هاي جرعة واحدة فقط بيتم أخذها. ففي عمل وفي شغل وعم تجي كميات وناس يقدر. سيد دلقش، ما هي النصائح والتوجيهات التي تقترحها للناس في هذه الفترة الصعبة؟ بصراحة من يوم ما طلع كورونا وفات لشمال شرق سوريا دائما وأبدا عم نقول، يعني كل الناس بعتقد صار عندها ثقافة، يعني توعية صحية من كورونا، وهن عم يشوفوا على التلفزيون. ودائما هي الوقاية من العدوى بالتباعد المكاني والاجتماعي، يعني النظافة، غسل اليدين دائما. الواحد لما يفوت على البيت بيغسل يده. كمامة. شخص إذا حس حاله مصاب بقريب يعتبر حاله سلفا كورونا. نعم. ويعمل حجر بالبيت، يعني ما يروح الشغل مشان ما يعطي لغيره. فالناس لو التزمت بهالشي رح يكون في، يعني فينا نقول حجر أو حجز أو
حظر جزئي يعني تكون موجودة بذهنية الناس، فهذا بيساعد. يعني مثل ما عم تشوفوا كل ما سلالة بتطلع بتروح بتطلع سلالة تانية، والفيروس بيطور حاله يعني من دلتا وبيتا وأوميكرون هلا. وحتى فينا نقول المنظومات الصحية العالمية الدول الكبرى يعني ببعض المحلات وقفت عاجزة يعني. فنحن كمان بالإمكانيات البسيطة والحظر الحصار المفروض والكوادر الصحية اللي هاجرت والأطباء والباقيين مشكورين يعني، فجهود كبيرة. فبصراحة نريد من الشعب كمان يتعاونوا دائما وأبدا أنه ينتبه لهالأمور، يعني يساعدونا مشان نقدر إذا إجا أي موجة تانية أو أي مرة تانية تعاون الناس كتير مهم مع القطاع الصحي. نعم سيد القش، وصلنا لنهاية الحلقة. ما هي خطوات ومشاريع منظمة الهلال الأحمر الكردي في العام القادم 2022؟ يعني أغلب المشاريع رح تستمر. وذكرنا بالنسبة لمركز الأطراف الصناعية بالقامشلي إن شاء الله خلال شهرين رح ينفتح. نعم. ومشفى الحروق والأمراض السرطانية والتلاسيميا حاليا قيد التجهيز أيضا يعني في مدينة قامشلو. في مدينة قامشلو نعم قيد التجهيز. فمشفى الحروق إن شاء الله إذا خلال 6 شهور تجهز راح يكون شيء جيد جدا للمنطقة بصراحة، لأنه حاليا عم نعاني من إنه ما في مشفى حرق بشمال شرق سوريا، فما بيروحوا للشام أو حلب أو بيطلعوا لشمال كردستان. فهذا راح يكون إنجاز كبير. وبمنبج أو بكوباني احتمال كمان ينفتح مركز ماموغراف كمان، هذا هدف الكشف عن سرطان مبكر للثدي موجود بالقامشلي، بيساعد كتير الناس. هذا المركز بصراحة خدمي وكتير بيساعد. نعم. نعم. شكرا لك سيد القش على حضورك معنا اليوم. شكرا لكم. شكرا. وصلنا لنهاية حلقتنا الخاصة من برنامج بانوراما 2021. لا يسعني إلا أن أشكر ضيفي في الاستوديو المنسق الطبي في منظمة الهلال الأحمر الكردي لشمال وشرق سوريا سيد دلقش عيسى، وكل الشكر لكم مستمعينا على حسن الإصغاء. موعدنا في الأسبوع القادم، إلى اللقاء.